جبدها هكذا باش ما تقطعش الاخر، فهمتي هكذا. voilà كيفاه هذا نمسحوها كيف نمشي خويا. voilà شفت كيفاه نجيب اروح بها تقلب معنا بك. اروح شوف، اروح بابا عزيز اروح. voilà زيد منها فاتح نفس الشيء هذا تقطع منها برك تخرج فاتح هكذا منها برك. شوف نعطيها هكا في النص، ها بلا موس بلا موس. بسم الله يا ربي العزيز، وان شاء الله برك نلقاو كيما تاع الخطر اللي فات. يا تاع الخطر اللي فات يا ماما راه ياه هذه ثاني كيفها بين السلعة كل شواله فريدة كل شيء شواله فريدة 700 الحبة بربي ان شاء الله. شوف اسمع، نص بنات العلمه يتقلشوا مع عند عمهم بوزيد، نص بنات العلمه بربي ان شاء الله. بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. شوف فتح اي بزاف ما صارناش كيما الخطر اللي فات بيقوك في خيره. نحي على الاقل قداها، نحي 15 ولا. شوف هز هكذا كيما راهي هكذا، هزها بصح ما تحطهاش من هي فتح، ديرها في خزانه، ديرها في خزانه وخليها. هاتي هذه، هاتي اصبر اصبر اصبر، هاتي هذه عجبتني فيها المامر يسخف الله يبارك. ها نقص شوية بيقوك في خيره ما تصراش كيما الخطرة اللي فاتت، فهمتي؟ روح بابا عزيزي هز هز فيها كيما تاع الخطرة اللي فاتت بربي ان شاء الله باذن الله تعالى، فيها كيما تاع الخطرة اللي فاتت. بصح اروح عبد الخيوط نجيب قاها بالموس بالموس ما تفتحش هكذا بالموس. بسم الله يا ربي. خاوتنا السلام عليكم، تحياتنا لكم العاطره من عند عمكم بوزيد، الله يبارك كل يوم جديد. خاوتنا بارطاجوا les commentaires خاوتي كي العادة ولا عوايد خاوتي، كل يوم arrivage جديدة. خاوتنا هذه على بالكم شنو مش على بالكم، على بالي مش على بالكم، دوك نقول لكم شنو هي خاوتي. هذه l'affaire كيما تاع الخطرة اللي فاتت اللي جبناها يوم السبت، اللي جبناها يوم السبت كيما صرا عليها الدايداي هنا في المحل. خاوتنا راهي نفسها نفس الخريده فيها الله يبارك. خاوتنا السراول تاع بنات خاوتي نعطيكم واحد الهضرة برك او كامل في القطن خاوتي. هذا راه سروال تاع بنات يبدا من عامين خاوتنا وطلع فيه الكبير فيه الصغير. شو الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. خوتنا كيما هذا يلبس واحد 12 سنة ولا 10 سنين، هاتي شو من ثم ارمي يا وليدي ارمي. خوتنا شوفوا الله يبارك السلعة ما شاء الله خوتي، يعني راح تلبسوا لولادكم خوتي الاساس، تلبسوا لهم سلعه الله يبارك بسم الله ما شاء الله اصلية. ها هو كبير، ها هو تاع مرا هذا، يا تاع مرا هذا، هذا تاع مرا، وهذا وشني هذا؟ هذا مرة تاع واحدة 18 سنة ويجيها يا راجل تو شبيك، شو الله يبارك. هذا XL هذا، شو الله يبارك شو. يا والله الله يبارك غير ما شاء الله. خاوتنا كثروا لنا ال partage les commentaires، دوك نعطيكم خاوتنا l'affaire. افتح افتح مع مصاب الله يحفظك بنزربو نخلصوا. افتح افتح نجي من ثم بهنا. افتح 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 لي افتح كلش. خاوتنا affaire و bonne affaire. وسألنا في الطابله من فضل، وسألنا في الطابله يا اختي العزيزة وشنو السعر كيفيها الله يبارك. مترتين ونص على متره. وين راح واش راح نزيدك اختي العزيزة ولا غالبه والغاشي؟ انا على بالي واش صرا نهار الخطرة اللي فاتت، انا على بالي واش صرا وشني خاوتنا. ال quantité راهي كاينه عندي منها خاوتنا مزلت لي هذه هكذا باله ونص انا خبيناه كيما نقولوها باه يلقاو الناس كيف يخيروا، ومزلت كاينه منها زوج بالات وحدين اخرين ثلاثة استغفر الله، تسمى مزلت 2100 حبه الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خاوتنا السعر تاعو affaire و bonne affaire، اللي تبكر راهي تدي اللوز، اللي ما تبكرش راهي تلحق بالتكتوكه هكذا بان تفاهموا خاوتي. شوفوا شوفوا الله يبارك في الزوات كي دايرين بسم الله ما شاء الله. شوف هات لي الكبار، هات لي من ثم، هات لي من ثم، هات افتح افتح طيش لي لهنا، شوف افتح افتح وطيش لي لهنا خاوتنا. او فيهم الكبار خاوتي، هاو الكبير شوفوا الله يبارك دما قاعد. دوك نقول لكم على السعر تاعها خاوتنا، السعر تاعها affaire و bonne affaire. صبرك خوف جيت فتحت معاه من الله يحفظك خويا. شو الله يبارك خاوتنا كامل tissu فريدة، كامل tissu فريد خاوتي. صدقوني خاوتي غير تلبسوا لولادكم خاوتنا سراول ما شاء الله. سلك عليا صابر بنيس الله يبارك. زيد فاتح كسر كسر فاتح كسر، صحيت فاتح صحيت الله يبارك. خاوتنا كامل مليح الله يبارك. بارطاجيونا ال live هذا خليو الناس الكل تستفاد. خاوتنا بارطاجيونا ال live خليو الناس الكل تستفاد. قولوا لهم عمكم بوزيد راه جابكم خريده زينة، راه جابكم خريده زينة. خوتي. ايه الله يبارك، هذاك تاع اولاد هذاك صابر، طيش لنا صابر، شوف تاع الذراري هذاك، طيش لي شوف لنا صابر. voilà خوتي كيما هذا يلبس واحد 16 سنة 15 سنه، ها سروال الله يبارك تاع دار تاع رقاد، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. السعر تاعو خاوتنا الله اكبر الحق، السعر تاعو خاوتي فنفونه 20,000 فقط. قلت لك وقتها تحلوا الصباح 8:30 تاع الصباح اختي نفتحوا باذن الله، رانا نحلوا على 8:30 ونسكروا الوقت هذا كما نقولوا، ياذن المغرب تلقاونا قافلين، déjà اذن دوك نخلصوا ال live ونسكروا الحانوت خاوتي هكذا. وش نقعدوا معنا عندنا من هي خاوتنا ال dossard تاع الاولاد، دوك نقول لكم على السومه تاعو، وعندنا واحد ال porte-manger تاع الاولاد تاع اللمج هذه خاوتنا هي affaire. كمل كمل افتح، ما تخلي نجيبكم، افتح كلش، افتح كلش، ما تخلي لي حتى série فاتح، لازم دوك تدور عليها بالحبه خاوتي. واش نعت لكم واش نخلي لكم واش نقول لكم خاوتنا. الله يبارك خاوتي بسم الله ما شاء الله، فيها نوامر الله يبارك. شوفوا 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 الله يبارك، كيما هذا وقطيفه خاوتي، هذا ال tissu تاعو في القطيفه في الدان خاوتي، هذا تاع ولاد. شوفوا شوفوا الله يبارك، باتمان باتمان وحاضر عند عمكم بوزيد لهنا، باتمان ب 20,000. ها هم بالباكيه تبعت، هاي واحدة زوز ثلاثة، هاي الله يبارك بسم الله ما شاء الله. اللوز يا عزوز 20,000 20,000، خلي شعب العلم ما يتخلش على روحه مادام عمو بوزيد حي، نهار يموت هذيك طفرت الله يسهل. 20,000 كيما الخضر اخي بعناها 20,000 20,000 5%. 5% اللي عندهم الاولاد خاوتنا، اللي عندهم الاولاد بسم الله ما شاء الله والبنوتات كاين منه هذا ثاني سبيدر مان خاوتنا والله الله يبارك خاوتي، اي خير من تاع الخطرة الاولى خاوتنا اللي جبناها بالسبت هذه. المهم خاوتنا لا اله الا الله محمد رسول الله. شا غادي نقول لكم؟ Profitez l'occasion، profitez l'occasion. الله يبارك، الاناناس، الرمان، تشكشوكه، كلش كلش كاين خاوتي. شو الله يبارك، شو بسم الله ما شاء الله. هذو كامل كبار اللي قاعد نعطيكم فيهم خاوتي. شوفوا الله يبارك هذا، شوفوا الله يبارك خاوتنا، ها قد عمكم بوزيد، ها 20,000. زيد افتح فتحه هذه ومزالوا من تحتها هذوك تلقى السيريات ويناه دراري واقيلا. انا بني والله ما ديتلو على بالك، احكي تشوف هكا. خير لي شما زوج قد اصيل، خير لي زوج ولا ثلاثة، خير لي زوج ولا ثلاثة. انا نجيك شما طيحنا في حبات هكذاك كيما نقولها قد اصيل تاع عامين ونص ولا ها نجيب. هاك زيد كمل هذه. دراري يا دراري، فيه كارات، فيه كارات طيارات تقولوا تاع بناتها. خاوتنا وفي محبات ثاني تاع 6 شهور خاوتنا، تاع 6 شهور خاوتنا. السعر تاعو خاوتي نقدر نجي دوكا والله ما تقدري اختي، دوك تلقينا هبطنا ال rideau. ها déjà صابر والله مو مليح طول والله غير ما كله. ها خاوتنا ال citron كاين، ها الله يبارك بسم الله ما شاء الله. فتح ها شوف ترى هذاك تجي قد ابنك، هذا حبه مليحة، ها هاي حبه باهيه الله يبارك، هاي الله يبارك. ها واللوز الله يبارك، ها واللوز، ها واللوز عزوز، ها واللوز، ها من القطوطه، ها من الارانب خاوتي 20,000. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجيب زيد شوف في النص، نص تلقى بها، ها مزالوا هنا في النص. ها هذه كبيرة كامل، هذه افتحها تشوف، هذه كامل كبيرة، هذه اي باينة كيما نقولوها، باينة باللي كبيرة الله يبارك. خاوتنا ال partage و les commentaires، خير لي البناتي معاك والله على بالي ما نلحق بوالو والله غير للاسف الشديد اختي العزيزة، والله العلي العظيم غير للاسف الشديد. خاوتنا هذو كامل كبار، ها من الارانب وحاضرين، ها كي قاعد نقول لكم الارانب حاطين تمسخر والله فيهم الارانب. زيد زيد نجيب تحت، فاتحة فتح شو معاك ما تقادنا تحت الله يحفظك. سيريات ما تخلي حتى سيريه مفتوحة خاوتي، هم كبار اي تقريبا كل كبيرة خاوتي. هذه السعر تاعها بنفونه خاوتنا 20,000. كاينه حاجة خاوتي، ادعيوا لنا دعوه الخير برك، هذا ما كان. ادعيوا لنا دعوه زينة وادعيوا لنا ربي يقدرنا خاوتي، وهذا ما كان. ادعيوا لنا دعوه زينة فقط، رانا نحتاجوا من عندكم خاوتي غير الدعم بالدعاوي الخير برك، هذا ما كان. دعمونا بدعاوي الخير، دعمونا بدعاوي الخير، دعيوا لعمكم بوزيد وجماعته لهنا دعوه زينة، والصلاة والسلام على رسول الله. ها زيدني تشوف هذه منا او قول له ال dossard داروا كيف يقولوا لك صبره، ال dossard مازال ما طبق بلال مازال خاوسي. Voilà من فضلك كاينين نهار السبت، والله ما نكذب عليك حنا وحتى تخلص الشواله هذه اختي كيما نهار السبت، اي خلاص غير والبارح، اليوم قررنا نفتحوا واحدة اخرى. تريكو تاع الاولاد اللي درنا له البارح داي خوتنا تاع الاشيام هذاك. راهو بقى غير تاع البنات وبقاو غير حبات برك باذن الله تعالى. خاوتنا السمانه الجاية وقايت اثنين نزيدو نفتحوا لكم شواله واحدة اخرى بربي ان شاء الله، فيها بنات ودراري. اروح منا راكليطه، الراكليطه ارواح. او قدي هذه قديها على بعضها، على بعضها. خاوتنا هذه تاع اللمجه تاع الاولاد، فيها القرعة تاع الماء وفيها تاع اللمجه هذه. les couleurs خاوتنا راهي disponible، فيها les couleurs بزاف. السومه تاعها دالها 25 خاوتي، 25 درهم. وكاين الموديل هذا يجي معاه الفرشيطه المغرفه والقرعه والامورات. هذا قداش السومه تاعها؟ هذه تجيب des étages. قداش السومه تاع هذه؟ هذه 25 ثاني، 25 ثاني. وهذه تجيب هذه ب les étages، ها واحدة زوج ثلاثة. هذه ماهيش لمجه، هذه تسمى عشاء وغدا. هذه عشاء وغدا، هي هذه عشاء وغدا. تسمى هذه تاع واحدة كيما نقولوها داخلي ولا داخلي، ولا اللي حاب يروح يدير camping. camping ثاني يصلح الشيخ هذا camping خاوتي، قال لكم تاع camping ثاني تصلح camping sauvage كيما يقولوا. السومه تاع قداه؟ هذه 20000. هذه 20000 وعندنا تاع 10000 خلاص، غدوه ان شاء الله تتوفر. هذه تاع 10000 خاوتي، غدوه يدخل بربي ان شاء الله. كاينه تاع 10000 خاوتنا، اللي دسدوسه 10 10000 تاع 10000 كاينه. زيد نعطي ال dossard، وين درتو باك ال dossard؟ ال dossard ها وين نعطي ال dossard. خاوتي ال dossard قداش السومه تاعو؟ dossard 15000. 15000 خاوتي، dossard راهو 15000 خاوتنا. ها الالوان راهو فيه الالوان بزاف، هاو الالوان تاعو خاوتي، وال quantité راهي كاينه خاوتي، سله زوج ثلاثة الله يبارك، راهو كيما نقولوها مديسيني لهنا. العمر تاعو قدا يلبس الشيخ؟ العمر هات كلش، هات العمر قدا يلبس؟ العمر من 8 سنين حتى ل 16 سنة. من 8 سنين 16 سنة خاوتي، وال quantité راهي كاينه. السعر تاعو خاوتي 15000، 15000 فقط. هذا ما كان، ها ان شاء الله هاي 15000، والصلاة والسلام على رسول الله. هكذا هات الالوان، هات فرغ لهم الالوان لها. هذا ال vert فيه الاديداس، فيه النايك، فيه سبور، فيه الطومي، فيه الاموات خاوتنا، جميع les marques العالمية راهم كاينين حاضرين ناظرين. même الوردي نزيدو نوفروا لكم خلاص اليوم. ها خاوتي السومه تاعو 15000، هذا ما كان. ها نجيب لكم غير l'affaire خاوتنا، كان زميل، هذا ما كان. مرحبا بالجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غلاف جفاف تاع الكتاب الكبير. الغلاف ها مرا مني كاين منا، كاين الداخل، كاين خاوتنا الادوات المدرسية راهي disponible بسم الله ما شاء الله بكميات خاوتي. هذه تقعد مكتبه حتى العام الجاي ان شاء الله، هي تبقى مكتبه خاوتي. هذه لهنا راهي تبقى مكتبه العام complet هكذا. هنا تبقى مكتبه، السلام عليكم، العام complet تبقى مكتبه خاوتي حتى العام الجاي ان شاء الله، كما نقولها في النص تاع العطلة كيما العام اللي فات اللي هو حي ان شاء الله خاوتنا، اللي هو حي ان شاء الله. مرحبا بكم، السلام عليكم. قد 64 صفحة وراه بلال. السلام. في الهلال كاين الهلال، نعطي لها وراهم، ما شفتوش وراهم محمد، اعطيها من ثم. صابر طيق برك. هذا هما صح، هذا هما ها.